هوريكم ازاي تعملوا بيض صيامي، والمقادير يعني حاجه كده هبله جدا موجوده في كل بيت. اول حاجه انا بجيب علبه حمص، لو انت عندك حمص ممكن تسلقيه وتسيبيه في ميته، بس لو عندك العلب الحمص هاتي علبه جاهزه وخلاص. وعندي حمض الترتار، الاتنين دول مع بعض هيعملوا لنا بيض ونحطه في الفانيليا كيك. يلا بينا. البيض الصيامي هتعملي ازاي؟ البيض الصيامي هتجيبي علبه حمص جاهزه من السوبر ماركت من اي مكان، وتفتحيها وتصفي الحمص، وتاخدي نص كوبايه ميه من ميه الحمص. وبعدين نعمل ايه؟ هقولك، تعالي بس افتحها وبعدين اقولك نعمل ايه. هاخد ميه الحمص الاقوى فابا، مش هرمي الحمص، انا هشيله هستخدمه في الكشري. وهاخد الميه، هاخد بس نص كوبايه، المعيار بتاع الكيك بتاعي انا بس عايزه نص كوبايه. قبل ما ابدا اضرب ميه الحمص وحمض الترتار مع بعض، عايزه اقول لكم هما ازاي هيقلبوا بيض. ميه الحمص اللي هي العلب الجاهزه فيها نشا وفيها بروتين، دول بيتفاعلوا كانك بالظبط مستخدمه بيض في قلب الكيك. دي حاجه. تاني حاجه، ليه انا استخدمت كريمه ترتار؟ كريمه ترتار بيساعد الكيك يمسك وفي نفس الوقت بيكون هش، الاتنين دول مع بعض بيعملوا ماجيك جوه الكيك صدقيني. دلوقتي انا هضربهم مع بعض، بس مش هضربهم كتير، انا هضربهم لحد ما يعملوا فوم، زي وانتي بتضربي اللي هو الايج وايت اللي هو البيض الابيض وانتي بتضربيه مع بعض من غير الصفار، هو هيبقى زي كده بالظبط، بس بليز ما تضربوش كتير، هنعمله بس فوم وبعدين نبتدي نستخدمه على طول. يلا بينا. شايفين ده شكل حمض الترتار والميه الحمص لما عملتهم مع بعض؟ بجد كاني ضاربه ايج وايت مع بعض حقيقي، ومش عاملين ريحه، يعني انتي مش هتحسي ان ميه الحمص مغيره اي حاجه، هي فعلا ملهاش ريحه خالص. ما تقلقيش، استخدميها على ضمانتي.